قال المطرب حسام حبيب إنه لا يندم على أي شيء مر به في حياته، لأن كل من المكسب والخسارة لهم فائدة، وكل منهما ممكن أن يوقع الإنسان في الخطأ. وتابع حسام حبيب أنه شخص يحب فكرة الحب، وهو بالنسبة له أسمى وأفضل شيء في الحياة، قائلاً: بزعل لما حد يقول لي الحب مش كل حاجة، مش معنى أنك حبيت غلط يبقى الحب غلط، مشدداً علي أن الحب بالنسبة له ألا يكون مشروط. وأضاف حسام حبيب إنه لا يعترف بالندم في حياته، ولكنه يشعر بإهمال للمقربين له، من بينهم عائلته وأصدقائه وجمهوره العادي، حتى وإن بلغ عددهم 2 فقط، مشيراً إليه أنه توقف عن الحزن الفترة الأخيرة في حياته، قائلاً: خلاص بطلت أزعل علي حاجة، لأن في الآخر هي مش مستاهلة. جدير بالذكر أن حسام حبيب حقق نجاح جماهيري كبير بأولى أغاني ألبومه الجديد سيبتك، والذي يقدم من خلاله مفاجأة للجمهور، كما أعلن في الساعات الماضية عن ديو يجمعه مع المطرب رامي صبري في ألبومه الجديد.